فكرة اللي عيطي لي مالك يصبح ربي؟ قعد. سويلة عشا كاين؟ شري 5 بوادن تاع الزيت. 5 بوادن تاع الزيت؟ على تي غتحلي حانوت تاع السفنج تبيعي زلابيه؟ لا لا، الزيت مقطوع. الزيت ما قطعوه ما والو، غير نتوما تزيدوا عليها. كيما بقى كيما انت بغيتي لي 5، عايش غير انا وياك. واحد اخر يشري 10، الاخر يشري 8. شر، نتوما تقطعوا الزيت، وعلاه الزيت؟ ها؟ هكذا قطع غير côtelettes، ها غير اللحومات، غير الشحومات، غير بيكربونات. شنو بالكاكونك تاعك؟ لا هذه غير جات في راسي قلتها. رقلي لي بيض روحي. وزيت؟ حقا ما كاش. كود مليح راني شريك معاه دوكا. صاحب حميد روح بالروح. صغيرات يا حميد. سعيد. خالي خالي. شي يضحكوا هذا؟ جبت لك خبر هايل، بعثوا لك برية. برية؟ امك رسلت لنا اورو، سير سير رسلت لنا اورو. لا لا. ايه l'assurance، راني دفعت لهم dossier صافي 4 سنين، اللي ضربني كاميو ما عطاونيش، سير دراهمها. لا لا. صاي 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 عرفت. وشنو هي؟ نسيت. بعثوا لك convocation من l'armée. وهذا اخباري فرح؟ Bien sûr. ايوا. ها والله. لا لا شي وقتك عشقك تعيط لي. هادي بكي ولا أغنية الريميتي؟ يا البهلول l'armée ترجعك راجل. ولا راني مرا انايا. صفة الرجال عقلية تنسى. حنا بكري جدودنا يصدموا في الرصاص. بكري هذيك. ب l'armée تخدم بلادك. وبلادي على ما تخدمنيش انا، بلادي على ما تخدمنيش. طيب لا. خلاص حنهضر معاهم كاع. لا لا. انا نبكي، انا نبكي كيما هكا، انا نبكي كيما هكا. ويا كذا ويا كذا ويا كذا. صحيح صحيح صحيح. وجاك ال capitaine en personne. وانا كان فوني بلويو ريم، ما عندك شوية راس الحانوت؟ انا داير كارانتيكا في الدار، يخصني غير شوية تاع راس الحانوت. كاين شوية راس الحانوت في الكوزينة؟ انا في وقت راس الحانوت والحال بان. هذا مالك مالك؟ حبوا يدوه l'armée. ايوا تكون قطع l'armée؟ متخمم ساعدي. بويا كولونيل. مصاري خرج خرج. ايوا راس الحانوت. خالي صح، قررت باش ما نخافش ونواجه المصير ونقوم بالواجب الوطني. الواجب الوطني هذا اللي هو نفوت l'armée باش تفرحي بيا ويفرحوا فيا كاع الناس و la famille. فوت l'armée هذا واجب وطني، على نخاف كاع الناس فوتوه وكملوا وراهم في ديارهم زوجوا جابوا ولاد. انا باين نفوت l'armée ونفرحكم. ودي ما يفوت، انا مازال ما شتيش قدرات تاعي في l'armée. اش نجري، اش نكسر من يدوها مورايا، اش نكسر. لا ويخرج لي واحد، يخرج لي واحد يجبد لي كابوس تاع عشان نطر قاص. شوفي قص يعيطوا لي براين نجري بزاف. فرحكم روح كاريطا نقول لهم انا ندبر راسي، خلوني انا المسؤول، انا ندبر راسي، انا ندير كلشي، نحارب، طيب، نغسل كلشي، نضرب كلشي. وبلادي هذه بلادي، اذا تلزم الامر نموت. هذا هو خالي نبغي، فحل راجل ما يخافش من الموت. صنديد وحديد. شو هذا؟ غادي يقتلوني، سيطروا عليا، ديروا ديروا غادي يديروا غادي يديروا غادي يديروا غادي يديروا. ما تخافش ما تخافش، هادو غير محرقة كاين عارس في الحومة. ايا ها والله يجوزوا l'armée يجوا باينين. زيا ما عرفتش بري ماكش داير رجال. رجال هاك رايح l'anniversaire، هاك رايح l'armée.